Bonjour mes chers amis، نتمنى تكونوا en bonne forme. مرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo من سلسلة دروس bac libre بالدارجة مع مول français. الموضوع ديالنا اليوم غادي يكون مميز وبزاف. غادي نقوموا في هاد la vidéo بتصحيح امتحان الجهوي ديال جهة الدار البيضاء سطات دورة يونيو 2019. وكيف ما كتشوفوا اصدقائي، هذا هو الامتحان ديال جهة الدار البيضاء سطات. هنا باش نسهلوا القراءة ديال النص وديال الاسئلة، ارتأيت انني نعاود الكتابة ديال النص والاسئلة وكذلك الاجوبة. اول حاجة غادي نبداو بها اصدقائي هي قراءة ومحاولة فهم النص. هنا غادي نقراو ensemble، وفي نفس الوقت غادي نحاولوا نشرحوا بعض الكلمات وبعض العبارات، حيت كيف ما كنعرفوا باش نقدروا نجاوبوا على les questions ديال la compréhension، يعني اسئلة الفهم، خصنا نكونوا فاهمين النص. Il était tout naturel d'imaginer qu'après tant de désastres، يعني كان من الطبيعي جدا بعد كل هذه الأهوال تخيل Candide marié avec sa maîtresse et vivant avec le philosophe Pangloss، يعني تخيلوا كونديد يعني المتزوج من عشيقته، وهنا بالضبط كنهضروا على كينيغوند، والذي يعيش مع الفيلسوف بونغلوس. Le philosophe Martin، والفيلسوف مارتن، le prudent Cacambo يعني والحذر كاكومبو، et la vieille والعجوز أو المرأة العجوز. Ayant d'ailleurs rapporté tant de diamants de la patrie des anciens Incas، واللي جابوا بزاف ديال الألماس من le pays d'Eldorado كيف ما شفنا من القصة. Mènerait la vie du monde la plus agréable، يعني يقدر يعيش واحد الحياة اللي هي سعيدة وجميلة. Mais لكن il fut tant friponné par les juifs، يعني تعرض للأذى وللشر وللمكر من طرف اليهود. Qu'il ne lui resta plus rien que sa petite métairie، يعني لدرجة أنه ما بقاش له إلا المزرعة ديالو أو الأرض الصغيرة ديالو. Sa femme devenant tous les jours plus laide، يعني مرته اللي نهار على خوه كتخياب. Devint acariâtre et insupportable، يعني ولات سيئة الطبع ولا يمكن تحملها. La vieille était infirme et fut encore de plus mauvaise humeur que Cunégonde. La vieille العجوز هنا كانت مريضة وكانت في مزاج سيء أكثر من كونيغوند. Cacambo qui travaillait au jardin et qui allait vendre des légumes à Constantinople. Cacambo اللي كان كي خدم في le jardin وكان تيمشي يبيع الخضرة، كان تيمشي يبيع les légumes في القسطنطينية. مالو était excédé de travail et maudissait sa destinée، كان يعني مرهق من هذيك الخدمة وكان تيسخط على هذاك المصير ديالو ولا هذيك الوضعية ديالو. Pangloss était au désespoir de ne pas briller dans quelque université d'Allemagne. Pangloss يعني كان عايش واحد خيبة أمل بأنه ما كلماش ولا ما لماش في شي جامعة من الجامعات ديال ألمانيا، يعني باش يقري في شي جامعة من جامعات ألمانيا باش يولي فيها أستاذ. Pour Martin, il était fermement persuadé qu'on est également mal partout. Martin كان مقتنع بلي الإنسان يعني في أي بلاصة دائما ليس على ما يرام، يعني ماشي بخير كيف ما كنقولوا. Il prenait les choses en patience، يعني كياخذ الأشياء يعني بصبر. Candide, Martin et Pangloss disputaient quelquefois de métaphysique et de morale. Candide, Martin و Pangloss تناقشوا واحد المرة على الميتافيزيقية والأخلاق. هنا في هذا le paragraphe l'auteur أو le narrateur كيعطينا بعض المعلومات على الوضعية، يعني كيوصف لنا الوضعية أو الحالة ديال les personnages، يعني ديال الشخصيات اللي عندنا في هاد le chapitre. نكملوا القراءة ديالنا النص. حنا دابا في le deuxième paragraphe، الفقرة الثانية. On voyait souvent passer sous les fenêtres de la métairie dans des bateaux chargés d'effendis, de bachas, de cadis. يعني تيقول تنشوفوا دائما، يعني هذوك الاشخاص دائما كيشوفوا يعني في les fenêtres، في الشراجم ولا في النوافذ ديال هذيك المزرعه، كيشوفوا بواخر محمله او سفن محمله بافندي، يعني هنا جمع ديال افندي، ديال باشوات او باشا، وجمع ايضا ديال قاضي، يعني قضاة، qu'on envoyait en exil à Lemnos، اللي كيديو المنفى في ليمنوس. عندنا ليمنوس هي واحد المدينة او واحد الجزيرة اغريقيه. À Mytilène، ميتيلين هي واحد المدينة اغريقيه، او لا ارزيروم، ارزيروم هي واحد المدينة تركيه. Alors هادو قلنا باشوات وقضاة كيصيفطوهم، كيديهم المنفى في هاد ثلاثة المدن. On voyait venir d'autres cadis، يعني كنشوفوا او كانوا تيشوفوا وحدين اشخاص وحدين اخرين، يعني قضاة وحدين اخرين، d'autres bachas، يعني باشوات اخرين، et d'autres effendis. افندي قلنا هي افندي، qui prenaient la place des expulsés، اللي كياخدوا البلاصة ديال هادوك اللي حيدوا اولا هادوك المطرودين، et qui étaient expulsés à leur tour، واللي كانوا هما بدورهم مطرودين. On voyait des têtes proprement empaillées qu'on allait présenter à la sublime Porte. Okay. كانوا تيشوفوا ايضا يعني des têtes proprement empaillées، يعني رؤوس اللي فوق منها كتتزين بالتبن، واللي كيديوها باش العرض قدام هذيك la sublime Porte، يعني واحد الباب مشهور جدا في تركيا، بالضبط حاليا في مدينة ديال اسطنبول. Ces spectacles، يعني هذه العروض، faisaient redoubler les dissertations، كانت كتزيد من هذوك، يعني كانت تزيد من هذوك النقاشات. Et quand on ne disputait pas، وملي ما كتكونش نقاش، l'ennui était si excessif، كان الملل كيجيهم بزاف، alors que la vieille، لدرجة ان هاد العجوز، osa un jour leur dire، تجرأت ان واحد النهار تقول لهم. هنا هادشي اللي بينا نشوفو بين هاد الزوج المزدوجتين هي غيكون القوله ديال هاد العجوز: Je voudrais savoir lequel est le pire، بغيت نعرف شنو اللي اكفس، ou d'être violé 100 fois par des pirates nègres، واش تعرض للاغتصاب 100 مرة من طرف زنجين، d'avoir une fesse coupée، او لا تكون عندك مؤخرة مقطوعة، de passer par les baguettes chez les Bulgares. هنا هاد العبارة هادي كتعني يعني تعرض للضرب. هذا واحد النوع ديال العقاب كان في فرنسا واحد الوقيته، هو ان الجيش، يعني كاع الجنود كيدوزو، يعني كياخذوا واحد la baguette او واحد العصا كيضربوا بها مثلا هذاك الشخص المعاقب، يعني كاملين كيضربوه. Alors d'être fouetté et pendu dans un autodafé، او الواحد يتعلق في واحد l'autodafé. قلنا هنا واحد العملية ديال الاحراق كيديروا واحد الشخص ملي كيحكموا عليه. D'être disséqué، يعني تعرض للتشريح، de ramer en galère، ولا تجدف يعني بالمجاديف فوق واحد الزورق، d'éprouver enfin toutes les misères par lesquelles nous avons tous passé، يعني تحس بكاع بهاد الاهوال وهاد البؤس اللي كاع دوزنا. حيت هنا اش كانت تقول هاد السيدة هادي؟ يعني كتهضر غير على هادوك المآسي كاع اللي تعرضوا لهم هاد الاشخاص، بونغلوس، كونيغوند هي نيت براسها، la vieille هي براسها، شكون مازال؟ كاكومبو، يعني كاع هادو دازو في هاد المآسي هادو. Ou bien de rester، او لا قلت لهم دابا، او لا de rester ici à ne rien faire، ولا نبقاو هنا ما نديرو والو. Alors دابا قلت لهم اشنو الحاجة اللي مكفسه في هادشي هذا؟ اشنو هي اكفس حاجه؟ واش هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي؟ ولا في اخر المطاف قالت لهم ولا نبقاو هنا بلا ما نديرو حتى حاجه. C'est une grande question، جاوبها كانديد، يعني هذا سؤال كبير هذا او سؤال صعب هذا، dit Candide. ندوزو le dernier paragraphe ديال هاد le texte اللي تعطانا واللي تعطانا في هاد l'examen. Ce discours fit naître de nouvelles réflexions. يعني هاد الخطاب ولد عندهم مجموعة من التخيلات جداد. Et Martin surtout conclut que l'homme، ومارتن في اخر المطاف يعني كمل الهضرة ديالو ولا استنتج بلي l'homme était né، بلي الانسان كان تخلق، pour vivre dans les convulsions de l'inquiétude، باش انه يعيش يعني في الهم وفي الحزن، ou dans la léthargie de l'ennui، ولا باش يعيش في الملل. Candide n'en convenait pas، Candide ما متفقش معاه ولا ما يعني ما اقتنعش بهذيك الفكره. Mais il n'assurait rien، لكن ما عنده ما يثبت، ما عنده ما يعني ما قدرش يثبت العكس او ما تثبتش العكس. Pangloss avouait qu'il avait toujours horriblement souffert. Pangloss يعني كان اعترف بلي كان دائما كان يعاني دائما وبفظاعة. Mais ayant soutenu une fois que tout allait à merveille، لكن تقدر انه يتغلب او لا كيقدر انه يتغلب على هذا الشيء هذا une fois كيكون بخير، يعني بمجرد ما تيكون مزيان. Il le soutenait toujours et n'en croyait rien. يعني كان يعني كيأيدو او كيدعمو دائما، ولكن ما كانش يامن بهذاك الشيء. Bon، من بعد القراءة والفهم ديال النص غادي ندوزو لواحد الحاجة اللي هي مهمة، هي l'étude du texte او دراسة النص. وهاد l'étude هادي فيها بوحدة 10 النقاط، يعني عبارة عن مجموعة من الأسئلة، 10 الأسئلة، كل سؤال بالنقطة. السؤال الأول اللي كيجي غالبا مورا النص هو هاد الجدول الشهير: recopier et compléter le tableau suivant، يعني نقل وعاود عمر، عاود نقل وعمر هاد الجدول اللي عاطين هنا. Alors هنا الجدول تيطلبوا فيه اربعة العناصر، وكل عنصر هنا ب0.25 نقطه، يعني بربع نقطه. Alors l'auteur هنا اللي كنهضروا عليه c'est Voltaire. Le titre c'est Candide ou l'optimisme. هنا خصنا نكتبوا دائما هاد الاسماء كيف ما هي كتكتب. Le genre، يعني النوع الادبي، هو conte philosophique، قصة فلسفيه. Le siècle c'est le 18 siècle، يعني القرن الثامن عشر. وحنا عارفين بلي هاد القصة هادي تكتبات او تنشرات في 1759. La deuxième question, où se situe le passage dans l'œuvre؟ إلا بينا نحطو هاد le passage هذا في الرواية من تخاد، اش من بلاصة فاش غنحطوه؟ واش في البداية، واش في الوسط، او لا في النهاية؟ وحنا عارفين هنايا هادشي اللي كنعاودو في هاد القصة هادي، هادشي كنعاودو بالضبط في هاد النص هذا، هو كيجي في الاخير ديال القصه، يعني من بعد ما رجعوا كاع من هادوك الرحلات والتنقلات ديالهم، من بعد ما تزوج Candide ب Cunégonde، ومن بعد ما غادي يعيشوا في هذيك المزرعه. بالتالي هنا كنهضروا على النهاية ديال القصه، ماشي في الوسط، ماشي في البدايه. و même هنايا بالضبط كنهضروا على le chapitre 30، يعني الفصل الثلاثون، هو بالضبط مناش تخاد هذا النص. La troisième question، هنا كيطلبوا منا نسيتيو او نذكروا الشخصيات الاخرين اللي كاينين مع Candide و sa maîtresse، يعني مع Candide والعشيقه ديالو. يعني بالضبط هنا كنهضروا على Cunégonde. يعني déjà هما عطينا Candide و Cunégonde، ما خصناش نعاودوهم، mais هنا خصنا نعطيو d'autres personnages. Alors هنا كل personnage كنعطيو عليه 0.25 نقطه، يعني ربع نقطه. وبالتالي الا عطينا اربعة les personnages هما اللي كاينين اصلا، غادي نكملوا النقطة ديالنا. Les personnages اللي كاينين هما Pangloss، Martin، la vieille يعني العجوز، و Cacambo. La quatrième question. Relevez dans le texte une phrase qui montre qu'il était difficile pour Candide de mener une vie agréable. يعني تيطلبوا هنا نجبدوا واحد الجملة اللي كتبين بلي كان صعيب ل Candide باش انه يعيش واحد الحياة مزيانه. هنا غنجبدو tout simplement la phrase اللي كتبين لنا هادشي: Il fut tant friponné par les juifs qu'il ne resta plus rien que sa petite métairie. يعني كان تعرض للمكر والشر من طرف les juifs لدرجة انه ما بقى له والو من غير هذيك المزرعة ديالو. Alors la cinquième question، هنا كيطلبوا منا نشوفوا السبب اللي خلى Cacambo يسخط على المصير ديالو. Pour quelle raison Cacambo maudissait-il ou bien maudissait sa destinée؟ هنا la raison اللي خلاتو انه يسخط على الوضعية ديالو هي انه كان تيخدم في le jardin وكان تياخذ les légumes وكيمشي يبيعهم في القسطنطينيه، وبالتالي كان ساخط على الوضعيه، ساخط على ديك الخدمة tout simplement. Cacambo maudissait sa destinée car il était excédé du travail du jardin. كان مرهق او كان تعباتو ولا ارهقاتو هذيك الخدمة اللي كيدير. La question 6, سؤال 6. Quelle était la réponse de Martin à la question de la vieille؟ اشنو كان الجواب ديال مارتن للسؤال ديال هذيك العجوز؟ Elle a répondu par: l'homme est né pour vivre dans l'ennui et dans l'inquiétude. جاوبها قال لها بلي الانسان تخلق او لا تزاد باش انه يعيش يعني في الملل، يعيش في ملل ويعيش في الهم والحزن. La question 7. Relevez dans l'énoncé une modalité et dites s'il est valorisante ou dévalorisante. هنا طلبوا منا، عطاونا واحد l'énoncé اللي هو هذا، نجبدو من هاد l'énoncé واحد la modalité. هاد la modalité يا غادي تعطي قيمة لواحد le personnage اللي كان نوصفوه هنا، او لا غتحيد له هذيك القيمة ولا تعطي حاجة خايبة. هنا بالضبط كنهضروا على la modalité laide، يعني قبيحة يعني خايبة، و insupportable يعني لا يمكن تحملها. هنا بالضبط كنهضروا على Cunégonde، sa femme devenant tous les jours plus laide، يعني مرتو ولات يعني كتولي نهار من بعد خوه كتولي خايبة، يعني كتخياب. هنا خايبة c'est une modalité، devint insupportable يعني لا يمكن تحملها، c'est aussi une modalité. طلبوا منا غير وحده في حين كاينين جوج. هاد les deux modalités كيعطيونا يعني كيحيدوا قيمة ولا كينتقصوا من القيمة ديال هاد السيدة هادي بالضبط Cunégonde. Alors هنا la modalité elle est dévalorisante. La question 8. Quelle figure de style reconnaissez-vous dans l'énoncé suivant؟ واحد السؤال شهير ودائما كيكون كيعطيونا واحد la phrase ولا واحد l'énoncé بحال هذا، كيطلبوا منا نتعرفوا على la figure de style اللي فيه. La vieille هنا بين قوسين، هنا ما غادي نديرو والو، ما غادي نكتبو والو، غير هنا بينوا لنا بلي كاين بعض حيت هاد العبارة هادي خداوها من النص، وبالتالي كاين تمايا بعض العناصر اللي محذوفة، يعني ما حافظوش على الجملة كيف ما هي، لكن حذفوا بعض العناصر، بالتالي داروا بين قوسين وتما ثلاثة د النقط. La vieille fut encore de plus mauvaise humeur que Cunégonde. هذيك العجوز كانت في مزاج سيء اكثر من Cunégonde. هنا la figure de style اللي كاينه هي بالضبط la comparaison، وكاينه بواحد le ti، parce que هنا ملي كنهضروا la comparaison راه كنهضروا على واحد المقارنة ولا تشبيه وبواحد الاداة معينة. الاداة اللي عندنا هنايا هي plus que او لا plus que. La question 9، السؤال التاسع. Êtes-vous d'accord avec Martin qui dit qu'on est mal partout؟ واش انت متفق ولا واش انت متفق مع مارتن اللي كيقول بلي انسان في اي بلاصة ماشي على ما يرى؟ هنا تقدر تجاوب، تقدر تكون متفق مع مارتن، تقدر ما تكونش متفق مع مارتن، هنا ما كاين حتى مشكل، يعني الراي ديالك هنا ما كيبدل والو. اللي كيقدر ياثر هنايا هو l'argument اللي عطيتي بكل بساطة. ونفس الشيء بينا نشوفو حتى في la production écrite، تقدر تجاوب باي، تقدر تجاوب بلا، تقدر تكون متفق، تقدر ما تكونش متفق. L'essentiel هنا هو تعطي l'argument، تعطي واحد الحجة ولا واحد البرهان او مجموعة من الحجج. هنا بالضبط هنا واحد الملحوظة هنا بين قوسين un point si argumentée. الا كانت la réponse ديالك argumentée، يعني الا كنتي عاطيني برهان او يعني استدليتي بواحد البرهان، هنا la réponse ديالك غتحسب ليك وغتاخذ عليها النقطة. Alors هنا الجواب اللي اقترحنا je suis d'accord avec Martin، انا متفق مع مارتن، puisque toute personne souffre sans doute quelque chose. علاش؟ بحيث هنا كل شخص كيعاني من واحد الحاجة ولا كيعاني واحد الحاجة. Personne n'est bien même s'il montre l'inverse. يعني تحد ماشي على ما يرام ولو كان يظهر العكس. هنا la dernière question، السؤال 10: seriez-vous heureux à ne rien faire؟ هنا غالبا كيطرح سؤال على الاقل ولا السؤالين اللي كيطلبوا منك الراي ديالك، وبطبيعة الحال غادي تحاول تعطي واحد l'argument، يعني واحد البرهان او واحد الحجة على داك الراي اللي خديتي. هنا تطلبوا منك واش غادي تكون فرحان الا ما كدير حتى حاجه. تقدر تقول oui، انا فرحان واخا ما نكون تندير حتى حاجه. تقدر تقول لا، الا ما كنتش تندير حتى حاجة ما غاديش نكون فرحان. وبالتالي هنا شنو غادي يشكل الفرق؟ هو l'argument اللي عطيتي tout simplement. هنا غنجاوب tout simplement non، لا، ما غاديش نكون فرحان الا ما كنت ندير حتى حاجه، parce que je ne suis pas fait pour le repos، حيت انا ما درتش باش نجلس، ما درتش ولا ما تخلقش من اجل الراحه، et que le bonheur pour moi، وبان السعادة بالنسبة ليا، est de réaliser l'objectif de mon existence، هو نحقق الهدف او الغاية من الوجود ديالي. هنا غنكونو سالينا les questions de l'étude du texte، وغادي ندوزو la production écrite واللي عليها بوحدها 10 النقاط، يعني سؤال واحد كتعطى ليه 10 النقاط. هنا tout simplement عندنا la consigne اللي تعطاتنا هنايا هي certaines او لا certains passent leur temps à ne rien faire. كاين بعض الاشخاص اللي كيدوزو الوقت ديالهم غير هكاك، ما كيديروا حتى حاجه، يعني بحال مثلا كيدوزو في الفيسبوك ولا في الواتساب، alors que d'autres travaillent activement afin de participer à leur développement personnel et à celui de leur pays. في حين كاينين اشخاص اخرين اللي كيخدموا بنشاط باش انهما يشاركوا في هذاك التنمية الذاتية او لا في تطوير الذات وايضا في تطوير البلاد ديالهم. هنا شنو تيسولوك؟ اشنو هو السؤال اللي كيسولو هنايا؟ aimeriez-vous faire partie des premiers ou des seconds؟ اشنو بغيتي؟ واش انت بغيتي تكون من الاولين او لا من الثانيين؟ انا ما بيش تقول bien sûr لا من الاولين ولا من الثانيين، جاوب بحال هكا، mais غادي دير la rédaction d'un texte. فهادو ال texte هذا يقدر كاع ما تقولها directement، يعني بطريقة مباشره، ولكن نقدر نفهم منه، يعني من الكتابة ديالك نقدر نفهم بلي انت مع الاولين ولا مع الثانيين. نقدر نفهم الراي ديالك بلا ما تقولو d'une façon directe. Alors le travail اللي بتعطي، وكيف ما déjà شرحنا في la vidéo précédente ديال comment écrire une production écrite، خاص الخدمة ديالك تكون يعني على ثلاثة ديال المراحل او لم تكون من ثلاثة ديال الاجزاء. هاد الاجزاء هما l'introduction، le développement et la conclusion. هنا كنقترح لكم دائما تكتبوا غير deux paragraphes، يعني جوج الفقرات في le développement راه كافيين. Alors هنايا غادي نشوفوا كيفاش بدينا l'introduction ديالنا. Depuis un certain temps, beaucoup de personnes passent leur temps à ne rien faire et se contentent de fréquenter des réseaux sociaux comme Facebook et WhatsApp. يعني مجموعة من الأشخاص منذ زمن معين، مجموعة من الأشخاص كيدوزوا الوقت ديالهم بلا ما يديروا حتى حاجة وكيقتصروا على التردد على مجموعة من المواقع الاجتماعية بحال فيسبوك وواتساب. هنا تقريبا ما بدلت انا والو، جبت غير هذاك الشيء اللي تقال في ال sujet اللي عاطيني وحطيته في le premier paragraphe، le développement. Il faut tout d'abord rappeler que ces réseaux sont faits pour la raison de faciliter la communication. خصنا اولا نتذكروا بلي هاد المواقع ما دارش او هاد الشبكات دارت باش تسهل علينا التواصل. Mais malheureusement, elles prennent beaucoup de temps de jeunes ou bien des jeunes et les poussent à vivre dans une paresse extrême. لكن للاسف كتاخذ بزاف د الوقت من الشباب وكتدفعهم لانهم يعيشوا في واحد الكسل، كسل كبير. La vie de ces personnes devient alors si ennuyeuse au moment où d'autres travaillent activement pour réaliser leurs rêves. بالتالي الحياة ديال هاد الأشخاص كتولي مملة في حين كاين أشخاص وحدين أخرين كيخدموا يعني بنشاط باش يحققوا الأحلام ديالهم. Il faut insister sur le fait que le temps qu'on perd à ne rien faire est précieux. خصنا ن insister على المسألة ديال الوقت اللي كنضيعو يعني ملي ما كنديرو والو راه ثمين جدا، et qu'il ne revient jamais، وبلي ما كيرجعش لينا. يعني داك الوقت اللي كنضيعو ما كيرجعش لينا. La durée de notre existence sur la terre est limitée et courte. الوقت او المدة ديال الوجود ديالنا فوق الارض راه محدد او محدود وقصير. Alors on doit en bien profiter en travaillant activement comme tous les autres êtres vivants de notre planète. وبالتالي غادي خصنا، يعني خصنا نستافدوا منه، يعني نستغلوا هذا الوقت اللي قلنا قصير، خصنا نستغلوه يعني في الخدمة بحال كاع les êtres vivants de notre planète، بحال كاع الكائنات الحية ديال الكوكب ديالنا. في la conclusion, finalement, je vois qu'on est obligé de travailler activement tant qu'on vivrait. واخيرا كيبان لينا بلي حنا مجبرين على الخدمة ما دمنا احياء. حتى لهنا غادي نكون وصلنا لنهاية هاد la vidéo. نتمنى تكونوا استفدتوا من التصحيح اللي درنا لهاد الامتحان. ما تنساوش تابوناو في la chaîne مول français باش توصلوا بالفيديوهات جداد. نتمنى لكم التوفيق في الامتحانات ديالكم.